everybody, how are you؟ أهلا بيكم من جديد متابعين قناة ميس إنجليزي. معادنا النهاردة مع فيديو جديد من كورس التأسيس من الصفر من كتاب بوك اند بن. لو حابب إن مفيش حاجة تفوتك من فيديوهاتنا اعمل سبسكرايب، اشتراك، الكلمة اللي باللون الأحمر اللي تحت الفيديو، وما تنساش اللايك والشير. نبدأ بسم الله. قبل ما أبدأ شرح النهاردة هنقرأ بعض الفوكاب عن some animals، بعض الحيوانات. فيل elephant، فيل elephant elephant. زرافة جراف، جراف جراف. أسد lion lion lion. نمر tiger tiger tiger. دب bear bear. حصان horse horse. قرد monkey monkey. بغبغان parrot parrot parrot. حمار وحشي zebra. نعامة ostrich ostrich ostrich. بجعة swan swan. جمل camel camel. جمل يعني camel. يلا بينا نشوف شرح درس النهاردة، وبيتكلم عن there is و there are. there is معناها بالعربي يوجد للمفرد، و there are يعني يوجد للجمع. there is يوجد للمفرد، there are يوجد للجمع. يعني ايه there is يوجد المفرد؟ يعني بيجي على طول وراها singular noun. يعني ايه singular noun؟ يعني اسم مفرد. there is بيجي وراها singular noun يعني اسم مفرد. وعندي there are يوجد للجمع وبيجي وراها اسم جمع plural nouns. يبقى there is بيجي وراها اسم مفرد، there are بيجي معاها اسم جمع. there is يوجد للمفرد بيجي وراها اسم مفرد، والاسم المفرد طبعا كنا عارفين بيجي قبله أو آن. والتانية there are يوجد للجمع بيجي معاها اسم جمع. يعني اسم جمع يعني بتحط له اس الجمع. تعالوا نشوف أول example. بيقول there is a tiger. there is a tiger يعني يوجد نمر. خد بالك أي جملة فيها is يبقى بتعبر عن المفرد. there is يوجد للمفرد يعني بيجي وراها كلمة مفرد. طب الإكزامبل التاني بيقول إيه؟ there are horses يعني يوجد خيل. بعد there are زي ما انت شايف كلمة horses آخرها اس الجمع. لو انت من الأبطال ولسه مستمر معايا في فيديو النهاردة شرح سيشن جديد من كتاب بوك اند بن، اعمل سبسكرايب، اشتراك، الكلمة اللي باللون الأحمر اللي تحت الفيديو، ما تنساش اللايك والشير عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من المتابعين. هنتكلم دلوقتي عن negative form يعني صيغة النفي. ازاي ان انا استخدم there is و there are استخدم معاها negative. يعني negative يعني نفي. هتكلم واقول ان there is معناها يوجد للمفرد و there are معناها يوجد للجمع. اول ما اشوف there is احط لهم not n o t. there is احط لها not و there are احط لها not. هنا معناها لا يوجد not n o t. يبقى أول ما أشوف there is يوجد المفرد أحط لها not عشان أنفيها، وأشوف there are يوجد للجمع أحط لها برضو not عشان أنفيها. هيبقى معناها لا يوجد، مرة للمفرد لو فيها is ومرة للجمع لو فيها are. خد الإكزامبل بيقول there are not elephants لا يوجد أفيال. there are يوجد للجمع وتبقى متوقع ان انت هتلاقي كلمة اخرها اس الجمع، وطبعا عشان الجملة نيجاتيف فبعد are حطينا not. طب الاكزامبل التاني there is not a cow يعني لا يوجد بقرة. طبعا هي في الصورة صورة حصان، يبقى بعد there is حط not وبعد there are حط not عشان تدي نيجاتيف يعني تقول لا يوجد. خد بالك بقى من حاجة مهمة جدا ان is not مفروض انا انطقها isn't، ما اقولش is not، انطقها isn't. is وحط not in apostrophe t. طب و are not اقراها aren't. are وحط لها in apostrophe t بدل ما نقول in o t.
لو انت من الابطال ولسه مستمر معايا في فيديو شرح there is يوجد المفرد و there are يوجد للجمع من كتاب بوك اند بن، اعمل سبسكرايب اشتراك وما تنساش اللايك والشير. هنتكلم دلوقتي ازاي ان انا اكون سؤال من there is يوجد المفرد و there are يوجد للجمع. السؤال هيتكون ازاي؟ طبعا الجملة عندي بتبدأ ب there is اللي هي يوجد المفرد، عشان اكون منها سؤال هخلي السؤال يبدأ بإز. السؤال اللي يبدأ بإز وراها طبعا بتنزل there، يبقى السؤال بادئ بإز there يعني معناها هل يوجد، وبرضو يجي وراها singular noun اسم مفرد. السؤال بادئ بإز there معناها هل يوجد، ويجي وراها اسم مفرد. طب الجملة التانية طبعا بتتكلم عن plural، بتتكلم عن الجمع، والجملة كانت بتبدأ ب there are يعني يوجد للجمع. أي حاجة فيها are، أي جملة فيها are يبقى بتتكلم عن الجمع. هتبدأ الجملة ب there are، عايز أطلع منها سؤال يبقى تبدأ السؤال ب are، نزل are الأول وراها there. يبقى هنا السؤال معناه بالعربي هل يوجد. are there معناها هل يوجد، وبيجي بعد كده اسم plural اسم جمع آخره الجمع. يبقى السؤال اللي بادئ ب is there معناه هل يوجد، والسؤال ومعاه كلمة مفرد، والسؤال اللي بادئ ب are there معناه برضو هل يوجد بس بيجي وراه كلمة جمع. تعالوا ناخد examples أمثلة عن تكوين السؤال. الإكزامبل الأولاني، السؤال الأولاني بيقول is there يعني هل يوجد. أي سؤال في اللغة الإنجليزية أو بآر معناه هل. is there هل يوجد، وطبعا هل يوجد للمفرد يعني بيجي وراها اسم singular مفرد. is there a zebra يعني هل يوجد حمار وحشي. طبعا اللي في الصورة ده horse حصان، فالإجابة طبعا هتبقى no. طب كتبت no، بعد no تعمل حاجة اسمها عملية المقص. يعني ايه عملية المقص؟ تحط there وراها is. no there is، وتحط في الآخر not. الإجابة اللي أولها no في آخرها not، يبقى no there isn't. الإكزامبل التاني are there يعني هل يوجد، وطالما are موجودة يبقى السؤال في حالة الجمع، في صيغة الجمع. are there swans هل يوجد بجع، وطبعا الصورة صورة فعلا بجع يبقى الإجابة yes. yes وتعمل عملية المقاس ما بين الكلمة الأولى اللي هي are والكلمة التانية there، تنزل there are. يبقى السؤال كان بادئ ب are there، ينزل there are، يبقى yes there are يعني نعم يوجد. يلا نحل example عليهم من تحت. الإكزامبل بيقول إيه؟ is there a horse؟ is there يعني هل يوجد a horse حصان. طبعا في الصورة مش حصان، ده صورة جمل، فطبعا هتكتب no. is there a horse هل يوجد حصان، فالإجابة طبعا no. وبعد ما تكتب no لازم تعمل عملية المقص. يعني ايه عملية المقص؟ يعني شايفين is و there اعكسهم، يبقى no ووراها there is. no there is، وطبعا عشان هنا الإجابة بادئة ب no فلازم في الآخر نحط not. no there is not يعني لا يوجد حصان. no there isn't. no there isn't يعني لا يوجد حصان. طب المثال التاني أو السؤال التاني بيقول are there يعني هل يوجد، وخد بالك السؤال اللي هو بادئ ب are there معناه هل يوجد، ودي في صيغة الجمع. are there هل يوجد zebras هل يوجد حمير وحشية. طبعا الصورة بتقول إن فعلا في zebras، فالإجابة هتبقى yes. كتبت yes على طول اسمها عملية المقص، يعني تشوف الكلمة الأولى في السؤال والكلمة التانية نزلهم معكوسين اعكسهم، يبقى yes there are يعني نعم يوجد. yes there are نعم يوجد. احنا كده خلصنا فيديو النهارده. عجبك او استفدت من شرح النهارده اعمل سبسكرايب وما تنساش اللايك والشير. جود باي.